السلام عليكم. النهاردة ان شاء الله هنتكلم عن الصمغ العربي وازاي نجهزه عشان نستخدمه في شغلنا. الصمغ العربي زي ما احنا شايفين بيجي بالشكل ده، بيبقى صلب. طبعا ما ينفعش نستخدمه هو بالشكل ده، ولازم ندوبه عشان يبقى سائل عشان نقدر نستخدمه سواء في عمل الالوان او في عمل حبر الخط العربي اللي بيستخدمه الخطاطين. وطبعا ليه استخدامات كتيرة بس دول اشهر استخداماته على الاقل بالنسبة لنا. هناخد اي مقدار من الصمغ ونحط عليه ميه سخنه بتغلي قده مرتين. وهنغطيه كويس عشان يبدأ يدوب. يا اما نعمل كده ندلق عليه ميه سخنه بتغلي ونسيبه، يا اما نحطه على النار نخليه يغلي، وطبعا لو اتحط على النار هيكون اسرع. وانا دلوقتي هغليه على النار عشان ما ناخدش وقت كبير. ده شكل الصمغ بعد ما داب، ودلوقتي هنصفيه. احنا بنصفيه عشان نحجز منه اي شوائب تكون موجودة، وكمان لو في اي اجزاء منه ما دابتش نرجع ندوبها تاني برضو بالماء السخنة. وبعد الصمغ ما برد هنعبيه في اي عبوة عندنا، اي عبوة ازاز. وبعد كده نحطه في التلاجة على الاقل لمدة ساعة. كده الشرح بتاعنا انتهى. اللي عنده اي استفسار يكتبولي في الكومنتات تحت الفيديو، واللي شايف انه استفاد من شرح النهاردة ما ينساش يدعمنا باللايك والشير، واللي مش مشترك في القناة يشترك معانا ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد. نتقابل في فيديو جديد ان شاء الله، في امان الله.